الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ازيكم جميعا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتوا شايفين كده، ده الدوناتس. انا عملت وصفة الدوناتس النهاردة زي ما انتوا شايفينها كده بطريقة المحلات. عايزة تعرفوا انا عملتها ازاي وطلعت النتيجة التحفة اللي انتوا شايفتوها في الاول دي؟ تابعوا معايا الفيديو للاخر عشان تعرفوا التكات والاسرار اللي هتخليها تطلع احسن من المحلات ان شاء الله. نبدأ كده مع بعض. بسم الله. هنحط معانا هنا خميرة، معلقة كبيرة خميرة، وهنحط عليها سكر، معلقتين او معلقة كبيرة كده سكر، وعندنا مية دافية، وهنقلبهم كويس اوي لحد الخميرة بتاعتنا ما تدوب. الخميرة دي انا جايباها من اللي هي خميرة المخابز، اللي هي عجينة قالب كده شارياه وبتقطع وبعمل منه المعجنات والحاجة. والله بصراحة نتيجتها طلعت معايا احلى من الخميرة الفورية بكتير. حطيتهم بقى على جنب وسبتهم عشان يخمروا، وجبت معاه بقى المقادير الجافة كلها. عندي 5 كوبايات دقيق، وعندي حطيتهم في بولة كده نضيفة وناشفة، وعليهم 2 معلقة سكر، ومعلقة و4 معالق كبار حليب بودر، وبيضة، وملح، وعندي فانيليا، وعندي قطعة زبدة كده زي ما انتم شايفين كده طرية بدرجة حرارة الغرفة. وهحطها على المقادير كل دي مع بعضها، وهبتدي ان انا اقلب المقادير لحد ما تختلط كويس قوي مع بعض. والله يا جماعه طلعت يعني نتيجتها حلوه قوي قوي زي ما انتوا شفتوها كده، وطلع طعمها تحفه، والصوص بتاعها وكل حاجه فيها طلعت جميله. حطينا بقى بعد ما قلبت المقادير كده كويس مع بعض زي ما انتوا شايفين، هبتدي اعجن بقى بالميه الدافيه. لازم تكون دافيه، ما تكونش سخنه، علشان لما احط عليها الخميره الخميره بتاعتي ما تموتش كده وما تخمرش كويس، لان الميه السخنه بتموت الخميره. هنزل بقى طبعا بالخميره بتاعتي، ما هنزلش بالميه كلها، هنزل بشويه صغيرين كده، واضيف الخميره لان طبعا عليها ميه. وبعدين العجينه بتاعتي لو احتاجت ميه دافيه بزود ميه وبعجن لحد ما تتكون معايا عجينه زي ما انتوا شايفينها كده، عجينه كده ملمومه ومتماسكه وما بتلزقش في الايد وطريه ومش ناشفه. لو ما عجبكم معايا الفيديو، يعني وصلتوا معايا للفيديو من هنا، اعملوا لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وبجد يعني انا بتبسط اوي لما حد منكم يكتب لي تعليق كده. يا رب كده يعني ان شاء الله كده كل وصفاتي تعجبكم. ولو جربتوا اي وصفه قولوا لي رايكم ايه في الوصفات اللي انت جربتوها من قناتي. زي ما انتوا شايفين كده بقى، جبت العجينه بعد ما خمرت كويس، حطيتها في مكان دافئ، وبعد ما خمرت كويس قوي جبتها وفردتها دايره زي ما انتوا شايفين كده. وعند اي قطاعه، لو عندك قطاعه الدوناتس اشتغلي بيها، ما فيش مشكله. انا عندي القطاعه بس والله يعني لقيت الكوبايه بصراحه اسهل في التقطيع. جبت الكوبايه تكون مقاسها مظبوط كده، لو انتوا عايزين اكبر من كده هاتوا قطاعه اكبر من كده، وقطعوا زي ما انتوا عايزين. وقطعت العجينة كده زي ما انتم شايفين دواير بالحجم اللي انا عايزاه. وهشوف برضو حاجة كده بقى كمان صغيرة اقطع بيها الدايرة اللي بتبقى في النص دي. هلم العجينة ده، طبعا العجين ده مش هيترمي، انا هسيبه طبعا لما يرتاح كده هلمه، وهسيبه لما يرتاح وهرجع تاني افرده واعمله بنفس الوضع. زي ما انتم شايفين كده انا جبت غطا ازازة، انا بسهل عليكم علشان اللي ما فيش عنده قطاعة دوناتس يقول لا انا مش هعمل عشان ما فيش عندي قطاعة. يا جماعة انتوا اي حاجة في البيت وموجودة عندكم ومتاحة اشتغلوا بيها، ما تعطلوش نفسكم. انا عندي والله قطعة الدوناتس، بس انا بستسهل الطريقة اللي انتوا شايفينها دي. وكل الحاجات دي طبعا موجودة في البيت ومتوفرة حلو يعني بسهولة خالص. هخلص بقى كل الكمية زي ما انتوا شايفين، واللي في النص ده طبعا برضو انا مش هعجنه، لا انا بحب اعمله كده للاولاد، بيبقى زي الزلابية كده، وبرضو بتغطسها في الشوكولاتة وبيبقى طعمها حلو قوي. سبتها برضو هي لما خمرت، طبعا لازم برضو تسيبها لما تخمر بعد ما تقطعي، يعني بتخمر مرتين، ساعة ما تعجنيها وبعد ما تقطعيها. وجبت بقى طبعا الزيت اهو، الزيت بتاعي يكون سخن، وهنزل بالدوناتس بتاعتي واحمرها على الجنبين. شايفين طلع حلوة ازاي، والشكل بتاعها جميل. لا الدايرة مظبوطة وكل حاجة فيها مظبوطة. هحط كده في الزيت بتاعي واصبر عليها كده شوية لحد ما تاخد اللون. وهدي النار سنة كده لو النار عندي عالية، علشان اضمن ان هي استوت من جوه ومن بره، ما خدتش لون من بره وهي لسه نية من جوه. شايفين طالعة حلوة ازاي، والله وهشة وجميلة وطعمها وريحتها تحفة.
بصفيها كده من الزيت وبطلعها على منديل عندي او على ورق علشان تصفى من الزيت كويس. وهبتدي زي ما انتوا شايفين اهو انزل بالقطع الصغيره اللي هي كده الدايره الصغيره دي، زي ما قلت لكم طبعا دي ما بعجنهاش ولا برميها. وشايفين فنشت في الزيت ازاي وجميله وطالعه زيها زي الزلابيه بالظبط. والنتيجة زي ما انتوا شايفين طالعة روعة والله، وطعمها وهشة وجميلة. والمقادير بتاعتها طبعا زي ما انتوا يعني شايفين موجودة ومش كتير. وسيحت لها، كان عندي شوكولاتة شيبسي كده وقالب شوكولاتة، سيحت منه شوية على حمام مية دافية وعلى حمام مية بتغلي وحطيت لها علشان ما تجمدش عندي، حطيت شوية زيت كده صغيرين وانا بسيح الشوكولاتة، او نعمل لها اي صوص شوكولاتة زي ما انتوا حابين. واللي حابب يحط عليها مربى يحط، اللي حابب يعمل بشوكولاته بيضه مفيش اي مشكله، المتاح عندك حطي. موجود عندك شوكولاته فرماسيلا حط لها شوكولاته فرماسيلا، شكلي زي ما انت عايزه. طالعه في النتيجه شايفين الشوكولاته بتاعتي غامقه وفيها لمعه حلوه من حته الزبده او شويه الزيت اللي انا حطيتهم. وشايفين النتيجه طالعه روعه. يا رب فيديو النهارده يكون خفيف عليكم وتعجبكم الطريقه وتجربوها تقولوا رايكم فيها ايه. واي وصفه انتوا حابينها وعايزين اعملها لكم قولولي. ويا رب النهارده فيديو النهارده يكون خفيف عليكم ويعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.